واختي اش غنقول لك، يلا دابا نت من الفراش، بعيد عليكم مريضه، راسي غير تفرقع. عاد دابا غادي نوض من الفراش، عاد غناكل، عاد غنشوف شنو غندير، غنوجد راسي باش نمشي نتفرج الماتش. بلاتي، عرفتوا واحد الحريق بعيد عليكم شدني في الراس. شوف هذا الفلتر ديال سناب كي جاني، ما عجبنيش، جيت في شكل. les filtres ديال السناب ما كنتصورش بهم كاع، تقريبا اغلبية les stories كنديرهم sans filtre. Les filtres ديال انستغرام مازال شويه. هاد les، شوف الزريعه، الزريعه هي الوجع. البارح وجالسه كناكل في الزريعه، نضرب في الزريعه. المهم ما علينا، كي صبحتوا؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ كلشي بخير؟ انا لقيتوني دابا فقت، غادي ناكل، غادي ندير معكم la routine اللي غنديرها اليوم، وغنشوف فين غنتفرج الماتش. غنعيط لصحاباتي واش نتفرجوا عندي في الدار، واش نخرجوا نتفرجوا ensemble، وهادشي اللي كاين. غادي نوجد ليه بعدا شي كويس العصير ولا شي حاجة ناكلها. التقضيه تسالات ليا. دابا شوفوا، غادي نعتني برجيلاتي، غادي نوريكم رجيلاتي دابا. عرفتوا هاد le gommage هذا بعدا خطير دا البنات، غتشوفوا كيفاش غيرد ليا الرجيلات. هاد la gamme ديال زيناي، le gommage ديالها واعر. شوفوا كيفاش داير le gommage، شوفوا البنات الحموريه اللي فيه. شوف هذا en même temps كيقشر لك الرجيلات، كيرطبهم لك، كيدير لك بحال ديال les bébés الصغار، و en même temps كيخلي لك فيه هاد la couleur الحميمره. شوف، غادي نديرو غير شويه، شوفوا ما تكثروش، راه هو اصلا la couleur ديالو تبارك الله حمراء، les ingrédients اللي فيه واعرين. هذا ديال زيناي هو اللي غنبداو به نقشروا الرجيلات ديالنا. دابا الصيف البنات، خاصكم رجيلاتكم زوينين باش تلبسوا الصنيدلات، باش يبانوا رجيلاتكم زوينين. Alors هذا غتقومي به الرجيلات ديالك. انا فرشت فوطه هنايا، المهم تقدري ديري في الدوش. انا شوفوا اليوم ما درتش الملحه، normalement كندير هذاك bain، كنديرو في واحد البانيو كندير فيه رجيلاتي. اليوم قلت بلاش، عكست صراحه. المهم le pack كيجي فيه ثلاثة ديال les produits. Normalement قبل كدير رجيلاتك في الماء، كديريهم في هاد le sel ديال الهيمالايا، كيحيد داك الجلد الميت، عاد كدوزي للتقشير. شوفوا ليا la couleur، شوفوا ليا la couleur. غتبقاي تقومي ليا واحد 5 ديال الدقائق، شحال ما قديتي شحال ما مزيان. الرجيلات ديالك كيخرجوا بحال ديال les bébés الصغار. هاد الرجيله الاخر وريت تفرشوا، شوفوا ما كتحتاجوهاش، sinon سيروا ديروه في الدوش. انا كندير لكم هنايا، عرفتي فاش كديريه كتلبسي après صنيديله كيخرجوا رجيلاتك واعرين اختي. Après غنمشي نغسل رجيلاتي وغنوريكم ال résultat. شوفوا الرجيلات كيفاش خرجوا. ايوا انا اختي، انا اش بغيتي احسن من هاد ال résultat هادي الرجيلات ديالك في الصيف؟ شوفي ما شاء الله. شوف هاد ال gommage هذا غنقربوا لك، شوفي ال texture ديالو كيفاش دايرة، وخطيرة خطيرة جدا. ندوزو لهاد la crème هادي ديال زيناي، دي كترطبهم لك وكتخلي لك فيهم واحد اللوين rosé كيحمق. شوف دابا غادي ندوزو، شوف هانتوما، شوفوا معايا اللوين اللي كتخلي لك في الرجيله. وحكمي يا اختي، شوفي وحكمي، عرفتوا الريحة واللوين ما شاء الله كيحمقوا. شوفوا الرجيلات البنات كيفاش خارجين عباد الله. شوف شوف واو الصراحة، شوفوا اللوين كيحمر وزويون. عرفتي دابا تلبسي ليا صنيديله ما شاء الله. تهلاو البنات في رجيلاتكم، تهلاو تهلاو، راه دابا تهلاو، راه دابا الصيف اختي والبحر، صنيديله يبانوا حالتهم حشومه حشومه اختي الانوثه. شوفوا البنات الرجيلات، شوف شوفوا يا ما شاء الله، شوف شوف كيوليو بحال ديال les bébés الصغير. شوفوا ليا l'hydratation، شوفوا la couleur، la couleur حميمره، شوفوا ديك la couleur الحمراء الزويونه ديال les bébés. شوفوا معايا واو. Alors البنات la gamme فيها 3 produits، فيها هاد le gommage ديال زيناي، فيها la crème، واول étape هي هاد le sel ديال الهيمالايا. هذا كديروه في بانيو، كتحطوا فيه رجيلاتكم في المسخون، كتخليهم واحد 10 دقائق يرتاحوا، كيتحيد منهم داك الجلد الميتة، عاد كدوزوا ليا ال gommage وكدوزوا ليا la crème. انا غنخلي لكم ال lien باش تدخلوا تاخذوا هاد la crème وال gommage كيفاش كيردوا الرجيلات ديالكم. ما بين احسن les gammes اللي تقدروا تستخدموهم انكم تهلاو في رجيلاتكم. واللي عجبني البنات هو اللوين، شوفوا اللوين، شوف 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 كيحمق الصراحة، شوف واو. هذه الثنائية واللي كانت متواجدة في كاس افريقيا 23 سنة التي نظمت بالمغرب، والانتصار والتتويج انذاك تحت قيادة المدرب السابق عصام الشرعي. هذه كره فائدة منتخب هايتي، ثاني حضور على مستوى المونديال بعد الاول في 74. مع اللاعب ديفون الظهير الايمن. مغربية حرة، صحراوية حرة، شينوية حرة. وحنا جينا، وحنا جينا، احنا جينا.